İn şallah bir şey olmaz. Biz yerine yardıma gelecek. Adam kampa götürecek ya. Kaçmış gitmiş adam. Kampa gitmek istemiyorlar. Bu kadının yanına geldik. Gitmeyeceğiz, söyle bana. Abi, tamam. Sıkıntı yok ya. Çekeyim telefon. Telefonu çek. Nasıl bir şey istiyorsun? أنا لازمني مساعدة يعني، وعندي 3 أولاد وجوزي مريض وأنا متصاوبة الحمد لله رب العالمين. يعني لازمني مساعدة منكم إذا بتحسنوا تساعدوني هيك لوجه الله تعالى. وأنا بدي أبرك ببيت، ما بدي أروح على قوم، يعني لأني كمان أنا بني آدمة، يعني بحاجة إنه أروح وأجي، يعني أنا بحاجة هيك شي. الحمد لله أنا مالي إنه متكبرة على القوم، بس ما نحن مالنا متعودين نبرك بالقوم. نحن كنا بسوريا وجينا لهون نتعذب ونتمرمر، نحن كتير تعذبنا هون، يعني كتير انذلينا. ايه، وهدول العالم يعني شافوني انه عبلم نايلة وهيك، شافوا ابني ضاع مني واجوا لحالهم ساعدوني. الحمد لله رب العالمين، الله ما بقطع الا بوصل بالأحسن. وبسوريا كلها ضرب وحرب، يعني كتير انظلمنا هنيك، حتى انا تصوبت وسقطت الحمد لله رب العالمين. بتجينا لهون انهزمنا من الضرب وانهزمنا من القتل، شان هون نبرك بالأمان ونبرك انه هيك نأمن عولادنا، ما حدا يهيننا، ما حدا يزلنا. هاد اللي بدنا اياه نحن، ما بدنا شي الحمد لله رب العالمين. نحن مبسوطين ومكيفين وما بحاجة شي. Görüntü dünyanın.